وعجبي باينه مش بستنى الكشافه يا جدعان. عجبي عجب عليك يا زلمه. وعجبي عجبي على سمع البرومبا اللي السد مراته ماشيه على كيفاه. انا كل ما اقول له عيب يا جدع يقول لي دي بتجيب مصاريفها. وادي اخرة الكلام وادي راحت على الجدعان اللي يذل المراه ويعرف يوقفها. احب اقول لك يا صاحبي